يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم شباب. شباب، ثلاث ازواج غندور روز البينو، عيون حمر نقي. شباب، طبعا قبل ما نبتدي بالحديث اريد منكم لايك ومتابعة للقناة، لان قناتي هستوني بديت انشر بيها واريد همتكم شباب. ارجع، ثلاث ازواج روز البينو، عيون حمر نقي، امانة الله طيور عراقية ومضمونة، طيرة وفحل مضمونات ومنتجات. شباب، الزوج رايدهن 140 وبهن مجال، اذا شلع 140 وبهن مجال. شباب، طيور حلوة، ضمان الصحة، وامانة الله طيور مال محمية وحلوات. طيور كلها حلوة ونقية.